توفنا مع الأبرار. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم اغفر وارحم وانت خير الرازقين. زوري امين بوليه شباب. امين. اللهم اغفر وارحم وانت خير الرازقين. امين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. امين. وقنا الغبار وقنا الحشر. وقنا الميزان وقنا الفنسرات من النار يا رب العالمين. آمين. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أجرني من النار. اللهم أجرني من النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. واجعل آخر كلامنا عند الموت لا إله إلا الله محمد رسول الله.